أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم والمستمعون الكرام، نحن بين يدي آيتين عظيمتين من سورة الحجرات التي سميت بسورة الأخلاق والآداب. هاتان الآيتان ترسمان لنا خريطة أخلاقية عظيمة لبناء مجتمع صالح يسوده الأدب والاحترام وتخلو فيه النفوس من الغيبة والنميمة والفواحش والمنكرات والسخرية واللمز والتنابز بالألقاب. هاتان الآيتان تحملان إلينا منهجا أخلاقيا متكاملا يهذب الألسنة ويطهر القلوب والنفوس. فيهما دعوة إلهية سامية تترقى بإيمانها لبناء أمة تترقى بإيمانها وتترقى بأخلاقها وتصير بنورها نحو رضا الله تعالى. أدب الله تعالى في هاتين الآيتين بأخلاق الإسلام وآدابه العالية، ونهى عن الأخلاق المرذولة الرذيلة التي ينشأ عنها النزاع، فقال: يا أيها الذين آمنوا. الآية: أيها المؤمنون، لا يهزه رجال ولا نساء من الآخرين، فربما كان المسخور بهم عند الله خيرا من الساخرين، فهذا حرام قطعا. وقوله عسى أن يكونوا خيرا منهم هذا تعليل للنهي. وقال عليه الصلاة والسلام: رب أشعث مدفوع لو أقسم على الله لأبره. يقول الضحاك: نزلت هذه الآية في وفد بني تميم الذين استهزوا بفقراء الصحابة مثل عمار وبلال وغيرهم لما رأوا من رثاثة حالهم، فنزلت في الذين آمنوا. وأما المجاهد فهو يقول: هو سخرية الغني من الفقير. ولا تلمزوا أنفسكم، أي لا يطعن بعضكم بعضا ولا يعب بعضكم بعضا بقول أو فعل أو إشارة. واللماز مذموم ملعون كما قال الله تعالى: ويل لكل همزة لمزة. ولا تنابزوا بالألقاب،
أي لا يلقب بعضكم بعضا سوء لقب يغيظه. وقد نص العلماء على تحريم تقليب الإنسان بما يكره، سواء أكان صفة له أم لأبيه أم لأمه. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ساء الوصف بأن يسمى الرجل فاسقا أو كافرا أو زانيا بعد إسلامه وبعد توبته. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ومن لم يتب عن أمور الثلاثة التي نهى الله عنها من السخرية واللمس والتنابز بالألقاب فذلك فسوق وهو لا يجوز وهو من الظالمين. وحرم الله تعالى في هذه الآية 3 أشياء المذكورة. الآية الثانية: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن فإن بعد الظن إثم. أيها المصدقون بالله ورسوله، ابتعدوا عن كثير من الظن، فبعض الظن وهو أن يظن بأهل الخير والإيمان والصلاح سوءا ظن قبيح موقع في الإثم، لما نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. رواه البخاري ومسلم وأحمد. ولا تجسسوا، أي لا تبحثوا عن أورات المسلمين ومعايبهم. والتجسس هو البحث عما هو مكتوم عنه من معايب المسلمين وعوراتهم. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا، وقد جاء في الحديث الشريف: ولا تجسسوا ولا تحسسوا. ولا يغتب بعضكم بعضا، أي لا يذكر بعضكم بعضا في غيبته بما يكره. وقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم الغيبة: ذكر أخاك بما يكره. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. مثل الله تعالى الغيبة بجثة الإنسان الميت للتنفير. واتقوا الله، أي اتقوا الله واخشوه فيما أمركم ونهاكم عنه، وتباعدوا عن الغيبة وعن هذه الصفات القبيحة المذكورة في هذه السورة. إن الله تواب رحيم، إن الله تواب لمن يتوب إليه، رحيم بمن رجع إليه واعتمد عليه. ففي هذه الآية الثانية نهى الله تعالى، حرم الله تعالى 3 أشياء: أولا سوء الظن، وبعضه التجسس، وثالثا الغيبة. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفائز الثاني دكتور يوسف القرضابي.